انا عايز اركب سكرينه بعد اذنك لدوره وقايله على التليفون. يا حاضر بس كده. بس حاجه قصدي، انا دلوقتي انا كعميل هاجي من اخر الدنيا، ايه اللي هيخليني اجي لحد هنا بص وطل وفي حلوان والدواجن عشان اركب السكرينه دي؟ بص ايه يا باشا. إيه الميزه يعني؟ ايه اللي بص يفرق عنكم عن المحلات؟ بص يا باشا، مبدئيا السكرينه دي ده براند بي جي. سكرينه بفضل اللي هتلاقيها عندنا احنا بس، بص وطل، لان دي الاستيراد بتاعنا، مش هتلاقيها عند اي حد تاني بره، ولو لقيتها عند حد بره هيبقى برضو من عندنا احنا. انا اسف، ما هو الناس كلها بتقول كلامه، بس كواليتي ايه نظامه بقى؟ لا يا باشا، انت هتشوف دلوقتي. مبدئيا دي سكرينه باكت، يعني حاجه نظيفه جدا. يعني انت مثلا لو محل او فاتح بارتيشن او اي حاجه، هتبقى محتاج حاجه تميز مكانك، حاجه شكلها نظيف، غير طبعا الكواليتي بص كده معايا يا باشا، انت بتتكلم في الكواليتي صح؟ طبعا. بص بتعملي ايه؟ هتكسري الكنزايه؟ احنا هنشوف ايه اللي هيتكسر دلوقتي. شايف كل الخط ده؟ شايف الكنزايه بقت عامله ازاي؟ طب كسري تاني معلش كده. خلاص. بص كده، شايف الكنزايه عامله ازاي؟ الله اكبر. طبعا احنا متوقعين وريني كده دلوقتي بس. السكرينه متدشدشه. الله اكبر يا باشا. طب ركبها لنا كده. طب انا بالنسبه بقى للمحلات، عايزه جمله، متاح جمله؟ طبعا بالكميات اللي انت عايزها، ولو على السعر ما تقلقش، السعر هنا بص وطل هيروق عليك. احنا عايزين نخلي المحل يتميز. عينينا يا باشا، انت بس بعت لنا وشوف الكميات اللي انت عايزها وبفضل الله موجوده. طب لو محل هياخد كميه معلش، ايه الحاجات اللي هياخدها معاه زياده غير السكرينات؟ غير بقى السكرينه، احنا هنديك الباده بتاعت بي جي. يعني انت عندك سكرينه وعندك كل الحاجات اللي ممكن تبقى بتستخدمها وانت بتركب السكرينه من نفس البراند. طب كويس جدا. الباده بي جي، السحبه بي جي، الباكت بيجي لك بالمناديل بتاعته، بالوايبس بتاعه. طب ركبي كده بعد اذنك، ورينا كده بقى، عشان ناس كتير قوي محلات بتشتكي من الحوار. المحل يعني بيشتكي ان انت بتحط السكرينه تتملي تراب والجو ده على طول. مفيش الكلام ده. احنا بقى عايزين بقى ايه، فيديو عامل قدام الناس واحنا بنركب السكرينه. ركز معايا كده. دشدجنا السكرينه دي كده. يلا يا باشا ركب لنا التانيه كده. مبلله اهم حاجه، عشان الناس كتير قوي بتفتح المناديل ما بتلاقيش مبلله. عندك مناديل مبلله ومناديل مجففه وكمان لازقه لو في اي حاجه في السكرينه، ودي ما بتحصلش. طب يا باشا وريني كده. انا شامم ريحه المنديل، بص من ميته. الله اكبر. يلا يا باشا ودينا المنديل كده على الشاشه عامل ازاي. بس معلش قبل بقى ما تركبي سؤال، بس معلش ممكن بس تكسرها لي هنا تاني؟ انا مش عايز انت مش واثق بقى. معلش يعني ادينا برضو هنا. لا جامد معلش، ده اي خبطه. ايدي وجعتني يا عم. خلاص يا باشا، خلاص مطمن يعني؟ معلش عشان انا باشا احنا بحب ادشدش الدنيا. احنا عنينا بس كده. يلا يا باشا ركب لنا كده، وعايزين بس نشوف سحبها. الله اكبر. ايه ده، وفلتر سماعه كمان؟ طبعا، امال ايه. عايزين بس نوري المحلات وهي بتجري كده. بص بقى يا باشا، مفيش بقى زي السكرينات التانية، زي ما الناس ما بتشتكي ان السكرينة بتعبي هواء او بابلز او اي تراب تحت السكرينة. دي بقى اكتر سكرينة تنفع مع الناس اللي عندها فوبيا من السكرينات. ما شاء الله اكبر. لمسها بقى معلش، ممكن اشوف الملمس بتاعها؟ اتفرج يا باشا. جميلة. لا ونقاء الصورة محترم. بص نقاء الصورة بسم الله ما شاء الله. طب معلش انا ممكن بس اركب فلتر عندكم بقى؟ الفلاتر بكام دي بقى؟ يعني احنا عندنا الفلتر للزبون ب 10 جنيه. ثانية، وانت الفلتر بكام؟ ب 10 جنيه للزبون. طب احلفي بالله. والله ب 10 جنيه. ب 10 جنيه الفلتر ده؟ ب 10 جنيه بس. الواحد ولا اللي هو دوت؟ لا كله يا باشا. الفلتر. طب وريني شكله كده عشان الناس تصدق بعد اذنك. ده الفلتر ده ب 10 جنيه؟ الكامل، والاثنين برضو الاثنين ب 10 جنيه. يعني ده لوحده ب5 وده الكامل ب 10 جنيه؟ ب 10 جنيه. طب انا بقى ده للزبون، انما لو محل ليك اسعار تانية. طب انا عايز ادي شاور للموبايل، عايز احميه كده. هنحميهم ميه بكام بقى؟ بتدي له الدش بكام؟ دي كمان ب 10 جنيه. الدش ب 10 جنيه؟ ب 10 جنيه اللي هو الفوم والجو ده؟ كل حاجه ب 10. طب بالله بتاخد عليك الموبايل اكنك مطلعه من وريني علبته كده معلش، يعني ادينا شويه فوم كده عشان انا بحب الحاجات دي. انتوا متاكده ب 10 جنيه؟ يعني انا اعمل فوم وكل ده ب 10 جنيه؟ يا باشا بعد ما تخلص لو لقيت حد بيقول لك ب 12 جنيه تعالى حاسبني. طب يلا يا باشا كده وريني.
ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ كل ده ب 10 جنيه؟ ب 10 جنيه بس. جوانب بالله عليكم مكان السوكت كده فاهم، عشان نركب الفلتر ايه على نظافه. يا باشا هتاخد التليفون بيلمع. يعني هننضف الكلام ده كله ب 10 جنيه والفلتر ب 10 جنيه. الله اكبر يا باشا. السماعات بقى عشان بيبقى فيها تراب بعد اذنك، فالتراب كده اللي في السماعه وكده بعد اذنك. يا باشا هنركب الفلتر على نضيف. بالله عليك بقى انا شايفها محترمه كده. الله ينور يا باشا. ده ب 10 جنيه متاكده؟ والله العظيم ب 10 جنيه. احلف يا لك باشا بيه. لا لا يا باشا انا مصدقك. ينور يا باشا. ده ب 10 جنيه بذمتك؟ يعني شاور للتليفون وسكرينر على باكت محترمه كلير وفلتر سماعه 10 جنيه. بقول لك على حاجه احسن بقى كمان. ايه؟ شفت كل اللي احنا عملناه ده؟ اه ممكن ادولك ببلاش. ازاي مش فاهم؟ اهو ببلاش. هتبج عليا ولا ايه؟ لا لا لا. ايه اللي هيحصل؟ تعالى هقول. شايف اللعبه دي؟ اه ده تايمر. الزرار ده بتوقف التايمر على 10 وصفرين. تمام. ولو وقفتها تاخد كل ده ببلاش. يعني انا لو وقفت ده على 10 صفرين اخد ده ببلاش؟ بجد؟ بجد. لو لو وقفتهم دفعت قول ان احنا حراميه. يا باشا ماشي. انا لو وقفتها على 10 صفرين اخدها ببلاش. تاخد كل حاجه ببلاش. ماشي يا باشا. اي حد يا جماعه يجي يبص ويطل لو وقف ده على 10 صفرين ياخدها ببلاش. يا ملحقش ده يا جماعه. حظ اوفر مره ثانيه بقى. ماشي يا باشا شكرا. العفو. ده يا جماعه محل بص وطل دواجن حلوان، جمله قطاعي، اي حاجه انت تتخيلها بفضل الله تعالى موجوده.